يمسجن أتغلتي سلام تعنا هذا اللي يزخوركم تملكتنا نزعلت سحرنا يوم زينات بيزنس حزة قريبة لغون مكتتالكم بقى عديمة نفط فلما يزعباي سجيرم أب كتما مغلب العلي حد بيليون برزتها نصف فابريكا كلام برايم كاب ورح تريك لتشحن 10 شعات عام تمرت الجميرو استفلاليو عينتات كلام مفراي كم زي جمرة فليتهم تي فابريكاس نسرح نمكلالن قطبات تجراين من نقاحن بتغرات يسرح كم زلو دما قليسو تعدل دانيو أبزز عبازي توصح يزلو أب كتما مقالة بسوانا آيت لملمة تسفعونن آيت أكلهم تسفعونن استهانسم فابريكا كلام برايم كاب زحل فورحة الري يوميرو فرياتا مهابيركم فابريكا بالعلى حدي بليون بروت أكم استهانسن نجزيو نلعلي حدا 100 وجنات بقامنة عدل سرح فتيرو كم زلون دمام أكايد سرح فابريكا آيت سامي العالم سجل جليسهم تي انفستمنت كنا نقاقحو كما نازولو سهافتي خنسحب أو زلو بسرح سنتون بحر حدا نايت قينات صلواتاتون مناسي كاب عد نداوصو فقره سدت ماسرتي اب بحرتات ممات نغرا سلازلكم تنفلطو اسكنتنا اساس فابريكازي زيغاتات قوصيرو نخسرح زلو نعراغا اوبورتونيتي بتغراي ون متقام بوبيلون ناي سرح عد فطيرو تكنولوجي تاتاتيو خم እንዳለት ግብሪ ናይ መንግስቲ ማሕበራዊ አስተዋጽኦ ንኽገብር ካብ ወርሕ ጥሪ ጀሚሩ ስራሕ ጀሚሩ እንሄ ፋብሪካ ዘመኑ ጠልቦ ቴክኖሎጂ ወኒኑ ዝተፈላለዩ ዓይነታት ቀለም ብምፍራይ ብስተማጣጥን ዋጋ ናብ ተጠቀምቲ ይቀርብ ከም ዘሎ ዝሓበሩ ተማካይድ ስራሕ እቲ ትካል ብቐጻልነት ድማ ናብ ገራውት ሃገራት ሰደድ ንምግባር ዓሊሙ ይሰርሕ ከም ዘለዎ ነብሪሆም ዘመናዊ ፋብሪካ ተኸልና ጥራሕ ዘይኮነ ቤስ ዝበሃል ኳሊቲ ውን ክሉ ስለ ዘሎ ካብ አሜሪካ ከይቀረና ሮ ማቴሪያል ምጽና ንሰርሕ ዘለና ዘመናዊ ማሽናት ዘመናዊ ሮ ማቴሪያላት ከአውሮፓን ኤሽያን ምጽና ተኸልና ነና ናይ መምራት ዓሙ 30000 ሊትር ናይ ማይ ቀለም 45000 كوارتز كحليفون 15000 لتر ناي برتن عنصايتن قلمات يو زمرت بحزول لكن نايتو ناب 25% انا مرزلنا املا تግራይ وكيلات بمغبار مرتنا تبصحين خون እንዳሰራحنا اينا نركب كوايو بخلتو بدنب ስለንግደስ ዘሎና ናይ ተረፈ ምህርቲ መጻረይ ሳዌስት ወተር ትሪትመንት ዘሎ ተካልዩ አበ ፋብሪካ ቀለም ፕራይም በሞዮም ዕድል ስራሕ ዝተፈጠረሎም ወገናት ብግድኦም በተፈጠረሎም ዕድል ስራሕ ተረባሕት ይኾኑ ከም ዘሎ ብምግላጽ ካልኦት ሰብ ሃፍቱውን መዋዕለ ንዋዮም አበ ዓዶም ከውዕል ወይ ግባይሎም ከም መቀለ ዩኒቨርሲቲ በኬሚካል ኢንጂነሪንግ ግራጁዌት ከይረና ዝሙያሱ በተግባር ኣብዚ ልክሰርሕ ጠቂምኒ እዩ ላዕይ ብቻ ከይኮነ ኣብዚ ብዙሕ ሃምስትሪዮም ለኻ ብዙሕ መናሰይ ኣብ ተሳቲፎም ናብሮኦም ከም ሓይሹ ለለዎም ፍልጠት ለለዎም ሃፍቲ ለለዎም ዓቕሚ ኣብዚ ልከበርክቱ ሓደ በርኸ ሃምልኻ ፈተየ ለኣምንና መንእሰይ እንደገና ለደገ ለርእየሉ ኣብ ዓዱ ለሎ ተስፋ ላቆረፀ እንደገ ልኸደሉ ኩነታት ይፍጠርሉና እዚ ኣብ ምቕራይ ብጣዕሚ ዓብይ ግደንዮ ከምዚ ዓይነት ኢንቨስትመንት ተፈጢሩ ስራሕ ፈጢርልና ማለት እዩ ደስ ዝብል ስራሕ ንሰርሕ ለና ዕለታዊ ነብራናውን በዚ እንደፈለና ተመጣጣኑ ዝኾነ ደመወዝ ውን ይኸፍለና እዩ ከምዚ ዓይነት ኦፖርቹኒቲ ንምኽፋት ድማ ካልኦት ሃፋትም ውን ሰብ ሃፍቲ ኢንቨስት ገብሩ ኣብዚ ትግራይ በዘጋጠመ እዚ ክጽውዕ ይፈቱ ማለት እዩ ፕራይም ቀለም ፋብሪካ ብምኽፋቱ نسرع عدل مفتاري نسرع عدل تفطر له بمركايس بتاعم عدلنا يعني من ده مهور حيل سدت خيدهم ببحر يكون بجزاء يكون بلاي حقاوي صبروا تفلالي صقمات يقطعون له ناتقراي سو هفتي او عدهم لكن دي عند حرت كالات تلخفتو تي من سينا ካብ ዓዱ ሰሪጅ ኮጽ አይምደለኝ ነይሩ ኢንቨስትመንት ዕድል ስራሕ ንምፍጣርን ሕውየት ትግራይ ንምርጋጽን ዕዙዝ አብርክቶ ዘለዎ ዓውዲ ብምዃኑም መንግስቲ ውን ኣብዚ ትኹረት ገይር ክሰርሕ እቶም ወገናት ጸዊዖም كاب وصاي أمريكا كاب وصاي أب العلزات ومهرتاتن وصيت إندسترن زنبرتو كبي تعريف صعيبو هاجرات مبراق إسيا ممارس إزبلو كفلا أهجرا وعداقا كقلاطفا مجمرن CNBC تسبسيبهم نتسبسب جبرك زابير هايلو جنة كحساي كم صعب كتاربعين Southeast Asian nation, like much of the world, was given a 90-day reprieve for individual countries to strike separate deals with the U.S. مشتا أكسيوناتهم معلتاو عدقا عبز وصنلو مأخلات طوكيو لندن نيويوركن كسلفو تصنحو كوبانياتات دوب كوريا جابانن أوستراليان بسنكي كبير تاريف أمريكا نخفلي أهقراو عدقا زتعن بوليسات كتكبرو مجمارهم تقليتو عب مشتا أكسيونات هقراو مهرتات جابان زل على قد زلوهم كوبانياتات نيكين فيتسن
بسنكي بوليسي ترامب أب نيويورك كمزقب وصنحو معالتاو أتوت كون قول مجمارو استردأ منغست جابان عن عشتي أفريت حقرو زتبابع حدش بوليسي مهنزاتو علاو غيرو متأن كابيتالوم كساب 3500 دولار زبصح عقم زلوم تحتوت نغادو زساتفلو كفله هاغراون ماخرات عدغا مفتارو زفلطه منغست جابان لعل كابيتال زلوم كومبانياتات بدرجه عالم كغطوم نزخل فتنا زصاور هاغراو منقح عدغا نمتبع استحانصص مخانو ابريهو كفلي أهجراوي دقاتات إسيا دحري اللاو تعريف أمريكا أو انتو معبالتات كمزق مجمارو زدقسها مسيت فوربيس بريزيدنت ترامب باتي كونتات كمستنا ناقصون مثل تشاينا حدوش سمم عن التعريف نمفرام دليت كم زرعيون يملاخت لووت نقدي إسيان أوروبان بحدش ملكع كنقاقح مجمارو سعيبو 15 ميازيا خلتشن 17 عامة مرات مأخلو هونغ كونغ زخوانة كوبانيا هانغ سنغن مأخل عداقا لندن زلعالة مشتا أكسيونات كمستمزقة بزرقاقة فوربيس ببريزيدنت ترامب استوسنا متن تاريف كخلص كم زخل عتنبيو أب منجو عداقات إسيان أوروبان زكاير زلو لووت نقدي بنايتن حقرات متعرادة جنزب كسالت كم زجمرن وقع دولار كونقول كل مجمارون زملاخته بلومبرغ بقديو نايزي تتقرار دما متعرادة جنزب جابان سويزن نز حلفو حموشتا معالتات اللعل وسخ كم زرعي تقيسو ربع 15 ميازيا خلتشعن 17 عامة مرت أبزو على مشتا أكسيون مشتا كوبانيات أمريكا نبشو منتميتاو كم زورد زخاخرة بلومبرغ مشتا أكسيون كوبانيات نيزرلاند نب 14 ميتاو كم زوسخة بمملخات تعريف أمريكا متن إنفستمنت تهاجر كي يقود أب سقعت مهلاو أفليتو. Americans are more pessimistic on the stock market than at any time since 2023 in our حزدما أب تشاينا زلو حدوش ناي ATM ورقي نزملكت زعبانا بهم كبل تشاينا أب عالم فلما يستبهال ATM ورقي علاو كم زقبرت أفليتا تي صفحي معبالة تكنولوجي تشاينا استرأيلو مهزو تبايلو بسفحي زربلو زلو ATM ورقي زمكخ صريت زرقاقتن ورقي بغلطوف ناب قلقالوت بانكي زغيرن مخانو صبصابات ملاغيتهم تي ATM لعلي 3 جرام ورقي كم زقبلن أب حدشحن كلتا 200 ديجري سلسيوس متن مقوت ورقي زمكخن كم زخونة تقليص زلهم نزي سعيبو أب حتصير اوان نابستفلاليو بهلاو مقايز تاتون زلوط يتبايلوم صريت نايت ورقي أب حتصير اوان الرقاقيسو واقاون بغلطوف كمزت من استحبرلو فلاماي ATM ورقي تشاينا نابستفلاليو أماراتستات بانكي كم زغيرون صبصابات يملاغتوم زين عالمنا فلاماي مخانو زقلت زلو مهزو تشاينا أب شانغاي سرحو زجمرن تخون قلبي عماوي للسحب مهلاو زي ايكونوميست صبصيبو كبرات تملكتنا نزعل الزحرنا يوم زيناتات بيزنس زيوم نيروم نمكتالكم عزينا نمسكن حزين نابي اتخلط نفسكم